كوثر، كوثر، يا كوثر، كوثورة، كوثر. شباب، الله يرضى عليك ساوي لي فنجان قهوة، راسي رح ينفجر. شبك حبيبي، شو صاير لك؟ ما بعرف، ما بعرف شو صاير لي، عينه صابتني. ما بتعرف ما؟ لا. قلت لك روح على الكازينو، بده يصير فيك أكثر من هيك. اخ الكازينو، اخ. كوثر، كوثر شوفي عيني هي مغبشة. غبشة؟ ايه. وهيك؟ هيك أحسن. منيحة؟ ايه منيحة. منيح. عم تقولي ليش عم روح على الكازينو؟ ايه ليه؟ اخ جوي الكازينو جوي، هنيك بالكازينو بشوف الواحد وش حلو مثل العالم والناس، بيتعلم الحياة. اخ. فكرني جد ما بعرف شو في بالكازينو ما؟ شو شو في ولا؟ شو في يعني؟ شو في بنات عم تروح تتفرج عليهم؟ لكن شو بدي اساوي؟ شو بدي اقعد معك ومع امك؟ بتحطوا راسكم وبتناموا، وانا مع مين بدي اسهر؟ ايه فقس على ال satellite. فقس على ال satellite، الله لا يوفقهم، صاروا مشفرين 3/4 المحطات. وليه؟ رح ترافقيني؟ قومي ساوي لي فنجان قهوة، قومي. راسي. دخيلكم، رح اصبح دخيلكم. كيفك هلا؟ احسن تمام. اخ الله لا يوفق السهر. شو رجعوا شفروها؟